عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة السلمون المدخن السيمون فيميه، طريقة بسيطة جدا من غير مدخن ولا سموكر ولا أي أدوات. هنعمله في حلة كده في البيت. لو عجبك الفيديو لايك وشير، متنسيش الاشتراك، ويلا بينا نبدأ في الوصف. زي ما انتم شايفين طري وجميل زي اللي بنشتريه، متدخن على البارد، ملحه مظبوط جدا. يلا نشوف معانا ايه القطعة السلمون. حوالي كيلو، دي كيلو 2 باوند وشوية. بنشيل اي شوك منها، ومعلقتين كبار من الملح. النسبة دي حلوة علشان ما يبقاش ملح، اللي عايز يزود براحته. معلقة متوسطة من السكر بتعادل الملوحة وتدي طعم سويت كده جميل. بقلب السكر مع الملح. عايزين تضيفوا بقى اي اعشاب، عايزين تحطوا اي فليفر، بهار، فلفل، اي حاجة بتحبوها، كل واحد حسب رغبته. انا بكتفي بس بالملح. وبعد كده علشان يعني احب اكله باي طريقة انا عايزاها، يبقى معانا الحرية. كونتينر كده بلاستيك، وحطيت فيه كيس بلاستيك علشان بعد كده اقفل عليها كويس. وهرش نص الكمية بتاعة الخليط الملح والسكر. والقطعة هنا منشفاها وكويسة جدا، نظيفة وممسوحة ببيبر تاول ونزلتها. هنزل بقى باقي الكمية السكر والملح عليها، وبفرده كويس، بوزعه كده عليها. وبعد كده اقفل علشان هشيلها في التلاجة. بنقفلها كويس جدا، ما بنخليش هوا الحاجة، نغلفها كويس علشان كمان الملح يبتدي تشربه وتنزل اي سوائل. بقفلها كويس وبطلع الهوا. هنشيلها في التلاجة 24 ساعة. عايزين تحتفظوا بيها أكتر من كده على ما تجهزوا وقت ما تدخنوا أوكي، لكن هو 24 ساعة بتبقى حلوة. بتبقى خلاص شربت الملح ونزلت المية اللي فيها، بتبقى حلوة جدا وجاهزة إن احنا ندخنها. هقفل عليها كويس واخدها على التلاجة، أسيبها لليوم التاني. هنا احنا بقى مش زي الفسيخ والحاجات دي لازم تحط في التلاجة. هو طريقة السلمون كده ما بنسيبهوش بره علشان ما تبوظ. ودي فيليه يا دوب، هي دي الطريقة. بشيلها بقى زي ما هي كده نظيفة، واحافظ عليها جوه التلاجة 24 ساعة. هنا تاني يوم هبتدي افتح عليها، وهتشوفوا قد ايه نزلت بقى السوائل اللي فيها بعد ما شربت الملح والسكر. هتنزل اي ميه فيها رغم ان احنا منشفينها، هينزل برضو شويه. بصوا بقت جامده لما ضغطت عليها، ابتدت تشد. خلاص شربت الملح ونزلت شويه الميه دول، رغم ان احنا منشفينها كويس قبل ما نملحها. هاخدها بقى اشطفها علشان الملح لما ابتدي اسيبها تجف قبل التدخين ما تكلست عليها، ما يتكلست كده، ونتخلص من الملح الزيادة. هي شربت حدقها والباقي علشان ما ينشفش ويعمل لي كده تكلس عليه ويبقى شكله مش حلو. نشفتها كويس، شايفين هي شدت ازاي، شربت ملحها وشدة وجميلة. انشفها كويس جدا بقى، واسيبها كده ساعتين 3 لغاية ما تنشف تماما، تتهوى كده وتشف خالص، ونلاقيها نشفت تماما. الجو بارد، لو الجو طبعا هيكون حرارة المطبخ دافية، ندخلها التلاجة مكشوفة لغاية ما تنشف تماما، عايزاها ناشفة. وهنبتدي بعد كده بقى بعد ما تنشف خلاص كده نشفت بعد كام ساعة. هنا حلة بقى، أي حلة أي حاجة عندك عشان ندخن فيها. حطيت ورقة فويل وشوية كده من الخشب، هاند فول كده، كبشة من الخشب. خشب عندي، ما اشتريتش صنوبر ولا أي حاجة ولا شيري ولا الكلام ده. قطعتها كام قطعة وحطهم على النار. استووا، مش استووا يعني يدوب ولعوا، مش هعملهم فحم، يدوب ولعت. وبعد كده هطفيها بشوية مية صغيرين علشان يفضل دافي ويسحب كده حرارة هادية جدا جدا. التدخين هنا على البارد بيكون درجة حرارة أقل من 100، علشان كده ما بنحطش، احنا مش هنسوي بنحط فحم أو حطب كتير أو خشب. الفرن دفيته بس على 170 وطفيته علشان الجو بارد، وتفضل الكام خشبة دول على الهادي جدا علشان ما يستويش. احنا هنا بندخن على البارد زي اللي بنشتريه، مش بيبقى فول كوكد اللي هو مستوي وناشف، لا ده زي اللي احنا بنشتريه بالظبط، سيمون فيميه، بيكون طري وجميل. حطيت حامل كده علشان انزل عليه القطعة، اي حاجة تكون معدن علشان ما يبقاش فوق الخشب كده. لا بصوا الخشب هادي بيطلع دخان كده ويدوب دافي، درجة الحرارة بتكون أقل من 100 هنا. الفرن دفيته على 170 فهرنهايت، يعني حوالي 90 85 بالكتير، وطفيته
وهحط الحلة دي بعد ما انزل القطعة بتاعة السلمون، هحط الحلة جواه، اقفل واسيبها بقى جواه لغاية الصبح، لغاية هي بتكون هادية خلاص ومفيش اي سخونية. قفلت عليها، شايفين الدخان، وهنا بقى جوه الفرن علشان احاول اوصل درجة الحرارة. وهنا بالظبط زي اللي بيعملوها في السموكر، بتكون اقل من 100 درجة مئوية. دي الدرجة بتاعة السموكر اللي احنا المدخن اللي بيشتغلوا فيه في المصانع وبره. وهسيبها كده للصبح وقت بقى ما تهدى وخلاص بقى، يعني بسيبها. وهنا شايفين الأبخرة اللي طلعت خلاص كده بقت حلوة وجاهزة. اخدها بقى عشان ابتدي اقطعها. بنقطعها ونحتفظ بيها بقى في كونتينر، بنحط ورق زبدة بينها لما نقطعها، بنحتفظ بيها في التلاجة. عايزين بقى تشيلوها لفترة طويلة بتفرزوها، بنشيله متقطع ونفرزه بقى زي ما احنا عايزين. لو عايزين فترة طويلة هنا ممكن يقعد معانا فريش كام يوم، اسبوع، يقعد جوه التلاجة. وان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو لايك وشير، وما تنسوش الاشتراك. اشوفكم الفيديو الجاي. Thank you for watching. باي باي.